كان إبراهيم عليه السلام طوال حياته يأمل الولد، حتى إذا بلغ من الكبر عتية رزقه الله إسماعيل فأقر به عينيه، ثم امتثل لأمر ربه فترك ولده وزوجته، وكان ما كان وشب الطفل وعرق الحياة. ثم ها هو إبراهيم عليه السلام يؤمر بأن يذبح ابنه إسماعيل ولده الوحيد العزيز، إنه لأمر تنوء بحمله الجبال. استجاب إبراهيم لربه وامتثل أمره وسارع إلى طاعته. عاد سيدنا إبراهيم عليه السلام إلى مكة بعد غياب طويل، والتقى ابنه إسماعيل، ثم جاءه أمر من الله تعالى بأن يذبح ابنه سيدنا إسماعيل عليه السلام. فأخبر سيدنا إبراهيم ابنه بما أمره الله تعالى، فقال له: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. فما كان من سيدنا إسماعيل عليه السلام الولد الصالح إلا أن قال له: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. استسلم سيدنا إبراهيم وولده سيدنا إسماعيل عليهما السلام لأمر الله تعالى، وحينها أنزل الله تعالى كبشا عظيما أبيض اللون فداء لسيدنا إسماعيل عليه السلام. قال تعالى: وفديناه بذبح عظيم. وأصبح ذلك اليوم عيدا للمسلمين، عيد الأضحى المبارك، يذبح فيه المسلمون الأضاحي.